Télé Achat تقدم لك masque anti-cernes spécialement للمنطقة اللي تحت العينين. في ال paquet تتحصلوا على 5 paires de masques à base de plantes naturelles et des particules d'or et une forte concentration en collagène. ال masque هذا يعمل على تنشيط الدورة الدموية تحت العينين، يخلصك من الخلايا الميتة اللي تسبب الزروقية في ال contour des yeux، وينقص من les poches اللي يظهروا تحت العينين فعل التقدم في السن. Masque anti-cernes يرجع لك الترطيب الكامل تحت عينيك ويخلصك من الهالات السوداء ويخليك تتمتع ب regard كله حيوية. استعماله يكون لمدة 20 دقيقة مع massage circulaire لل gel liquide اللي يقعد تحت العينين بعد ما تتخلص من ال masque jusqu'à absorption. Masque anti-cernes pour un regard jeune et sublime.